من الغرفة الزجاجية شنو اليردون؟ الغرفة الزجاجية. عيني شنو اليردون؟ الغرفة الزجاجية. مشاهير العراق التموا ويريدون، مشاهير العراق التموا ويردون، يجمعون الكراسي وبيها يتبرعون. الناس اللي عندها عاقة نريدهم يمشون. شنو اللي يردون؟ للغرفة الزجاجية شنو اللي يردون؟ الغرفة الزجاجية. عمي شنو اللي يردون؟ الغرفة الزجاجية. ويا كل ساعة يشيلون ويحطون، كل ساعة يشيلون ويحطون. شنو اللي يردون؟ الغرفة الزجاجية. شنو اللي يردون؟ يلا شلوها.